نسولف فيها على السادة يطلع يعتذر، يعتذر حياة الله. والثاني وحده او لا مقبول، ابو فلاح اخونا وعزيزنا وشيخنا مقبول اعتذاره. ونريد اسماء الجماعة اللي اليوم اعترضوا، اليوم اللي اعتدوا على حسن هاشم شيخ البصياد، اعتدوا على السادة اللي غيروا اللغة. هو يخابر بالتليفون، نريد اسمائهم، يعطينا فلان اللي غير اسمه، من هو بال group او كذا يسمونه، ما اعرف انا يسمونه، هو خابر. من هو اللي من هو حتى احنا يصير لنا هدف هذا. وكاظم يطلع بالاذاعه يسولف يقول انا اعتذر من هذا الاسم واعتذر من عشائر واسط، لا بالملوكيه ولا بالجمهوريه ولا بالبحثيه، اعتدى واحد سياسي على الشيوخ العشرة وعلى السادات، ماكو اعتداء. لاول مرة كاظم يعتدى على اسم وعلى قائمة قامه واسط. واذا فاتت لك كاظم هاي غيره، وكاظم بعد يفوت بيها مرة ثانية وثالثه، فاحنا نريده يعتذر بالتلفزيون.